عسلامة، شنو أحوالكم الناس الكل؟ إن شاء الله تكونوا لاباس وبخير. دونك أنا اليوم حبيت نبارتاجي معاكم طريقتي في إعداد التاي الأخضر، سورتو اللي هو جاينا تو ويكاند. دونك ماذا بينا هكا للسهرية نعملو كويس تاي معاها حويجة حلوة، علاش لا. دونك أنا هوني خذيت كيس ماء حطيته في البراد، حطيته يسخن. دوب ما يغلى هكايا نرمي فيه مغرفة ممسوحة دونك متاع حشيشة التاي الأخضر من غير معناها ما نغسل. ديجا التاي متاع تونس ما يستحقش انك تغسله. وقت ونرمي معاه فوالا شوية نعناع شايح ونقص عليه ونخلي التاي متاعي يطيب في كالماء هذاك يتنقع كوا، مش بخاطر احنا ديجا قصينا عليه. هوني خذيت التيار هذيا. بالنسبة للتاي أنا نسبيا نحبه حلو، دونك حطيت زوز مغارف سكر. بالطبيعة كل حد وذوقه، تنجموا تحطوا أقل كيما تنجموا تحطوا أكثر، تنجموا تحطوا من مغرفة حتى ل3 مغارف فواغ 4 مغارف كي تحبوه حلو برشا. من بعدها حطيت الصفاي وصبيت فيه التاي متاعي وخلطته مليح وكيما قاعدين تراو دونك التاي ما فيشو برشا حشيشه كيما تراو في البراد اللي قعد. هوني انا ناخذ النحي الصفاي متاعي ونبدا نخدم في التاي متاعي باش يعمل لي اكل كشكوشه المزيانه. نقعد نخدمه بالطريقه هذيا ومن بعد نسربيه في الكيسان. حصيلو التاي هذا يجي خفيف وبنين كيما قاعدين تراو فيه برشا كشكوشه. يجي بنين على الاخر، جربوه ما تندموش. اون بلوس ما تقعدش الحشيشه تغلي برشا. انا هكا التاي متاعي يكون احضر. اخترت اني نقدمه مع شويه كيك وشويه قلوب وهذيك هاو. دونك كل حد يعمل الحاجه المتوفره عنده. انا جوستومون كان متوفره عندي شويه قلوب. قلت علاش ليه ما نعملش كويس تاي، وقلت علاش ليه زاد ما نبارطاجيش معكم طريقتي في اعداد التاي. نخليكم مع بقيه الفيديو. وكان هذا الفيديو متاعي بالنسبة لليوم. استنوني في فيديوهات جديدة وبسلامة.